خصكو تردوا البال لحق الافضلية في ال syndic. شنو معنى حق الافضلية في ال syndic؟ قانون ديال 18.00 الخاص بالملكيه المشتركة تكلم على حق الافضلية في اقتناء الشقة اللي متواجدة في الملك المشترك، بمعنى ان الشخص ملي كيبيع الملك الخاص ديالو في ملكية مشتركة كيمكن يعني مالك مشترك مشارك اخر في هذيك الملكية المشتركة ان يدير واحد الحق ديال الافضلية وكياخذ الشقة اللي باعها هذاك الشخص يعني خارج الملكية المشتركة. المشكل اللي كان واقع قبل تغيير وتتميم هذا القانون هي ان بعض الناس اللي كانوا كيشريو الشقق ديالهم في هذا الاطار كان كيتنصب عليهم بواحد الطريقة، بما ان الشخص او المالك المشترك كيبيع بواحد الثمن وكيطلب ال noir يعني بثمن اخر، وكيصبح الشخص المالك المشترك.